مساء الخير على كل متابعين قناة يوسف الدالي على يوتيوب. ده درس جديد من دروس هندسة الصوت، فأيا كنت متابع لدروس هندسة الصوت أو للفيديوهات اللي بنزلها عن الإذاعة فأهلا بيك. النهاردة هنتكلم عن موضوع مهم جدا ومهم جدا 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 لأي حد عنده هوم استوديو أو بيسجل من البيت، سواء بيسجل على الموبايل أو بيسجل بميكروفون USB أو ميكروفون احترافي. فهتلاقي ان اغلبهم بيشتكوا من ظهور صدى صوت او ظهور ايكو، كأنه بيسجل في حمام كده صغير. طبعا الريفيرب او الايكو اللي بيحصل ده بيكون خفيف شوية. هو الصح ان هو اسمه ريفيرب. طب ده بيحصل منين؟ الريفيرب بيحصل من ارتداد الصوت اللي انت بتسجله على اي سطح املس. زي ايه؟ زي الازاز، زي سطح المكتب اللي انت قاعد عليه، زي الحيطان، زي البراويز اللي محطوطة، زي الأرضية، زي السقف، زي أي حاجة ممكن ترد الصوت، حاجة ملساء. طيب علشان كده احنا بنحط ابسوربر في أو ممتصات للصوت في الاستوديوهات. بتبقى كل الحيطان متغطية بممتصات الصوت، ودي فرصة جيدة جدا عشان أوضح لكم الفرق بين الابسوربر وبين العزل. عزل الصوت لا يمكن تشوفه لأنه هو بيبقى في المنطقة ما بين الحيطة الأصلية للأوضة اللي مبني فيها الاستوديو والحيطة التانية اللي انت بتشوفها من الاستوديو. فعزل الصوت أو اللي بيمنع تسرب الصوت من جوه لبره أو من بره لجوه ده لا يمكن انت تشوفه، ولكن انت بتتعامل مع الابسوربر اللي بيعمل بيه معالجة صوتية للمكان أو التريتمنت اللي هي بتمنع بقى ظهور صدى صوت وانت بتسجل. وده بيتقاس وبيتحدد له اشكال معينه وكميات معينه بتتحط بطرق معينه عشان تقلل الريفيرب اللي بيحصل في الاوضه بتاعتك. طيب انت ما عندكش امكانيه ان انت تعمل تريتمنت او تعالج الصوت في الاوضه بتاعتك علشان ما يتسجلش معاه صدى صوت، تعمل ايه؟ انا شخصيا بسجل دلوقتي في غرفه عاديه مش في استوديو. فايه الحل؟ الحل في افكت عبقري جدا بيشيل الريفيرب ده. الافكت ده ببساطه شديده جدا تقدر توصل له من قائمه افكت نويز ريدكشن اند ريستوريشن. هتلاقي في حاجه اسمها دي ريفيرب. انا هطبق الافكت ده او هعمل تيست معاكم النهارده على جزء من اغنيه اصلا كان معمول لها ريفيرب بس هي من غير مزيكا. فتعالوا نسمع كده ونشوف الافكت ده هيعمل معاها ايه. انت امرأة لا احسبها بالساعات وبالايام. الله الله، والله هين عليا اسيبها تكمل لغايه الاخر بس يعني الدرس. طيب تعالوا نمسك كده. سامعين طبعا الريفيرب يمكن مش واضح عند بعض الناس لو ما بيسمعوش بهيدفون، ولكن تعالوا نشوف في الفريكوانسي ظاهر ازاي. الريفيرب دايما بيبان في منطقة السكوت اللي ما بيبقاش فيها اي صوت، يعني طول ما هو بيتكلم او بيغني انت امرأة يمكن ما تلاحظش الريفيرب، لكن هنا ملاحظ جدا. المفروض هنا ان هو سكت، فده الباقي من الصوت اللي ارتد بعد ما هو سكت. طبعا وهو بيغني في ارتداد للصوت بيحصل باستمرار، ولكن هو بيبقى واضح جدا اول ما بيسكت لان ده بيبقى صوت الريفيرب صافي. تعالوا نعليه كده ونسمع. ده صوت الريفيرب. طيب هنعالج ده ازاي؟ هنرجع كل حاجة زي ما كانت الأول. هنعالج ده بإفكت لطيف جدا زي ما قلت لكم، هنجيبه من قائمة إفكت. تعالوا نكبر بس عشان الناس تشوف معايا. قائمة إفكت هننزل عند Noise Reduction and Restoration ونروح على طول على آخر حاجة في الليست اسمها دي ريفيرب. الإفكت هيفتح معاك بالشكل ده، إفكت دي ريفيرب. عندك طبعا presets موجودة. البريسيتس دي ممكن تقول له heavy reverb reduction وممكن تقول له light reverb reduction. ده طبعا اللي هو هيشيله بشكل قاسي جدا وده هيجي على حساب الصوت، وده هيشيله بشكل خفيف وبرضه هيجي على حساب عدم إزالة الريفيرب بشكل كبير. فتعالوا نجرب الاتنين ونجرب احنا الاوبشنز بتاعتنا ونفهم ممكن نعمل ايه. default انت امرأة
لا أحسبها مازال في جزء. بالساعات طيب تعالوا نشوف كده الهيفي. وبالأيام واو، أنت امرأة تحفة. تسكن جسدي. طبعا هو تحفة، بس في حاجة ممكن نعملها كمان تخليه أتحف وأتحف. تعالوا نشوف اللايت. قبل ملايين ولا لي أي لازمة، ما عملش حاجة. الأعوام. طيب الهيفي كان مختار ان هو يعمل اماونت، ان هو يشيل اماونت 80% من صدى الصوت، وده طبعا اختزل جزء من صوت كاظم وهو بيغني. فدي مشكلة، انا مش عايز اشيل الريفيرب اللي حاصل ده مقابل ان انا اختزل جزء من الصوت. عايز احافظ على الصوت اللي انا بشتغل عليه قدر الامكان. ف ده طبعا مرفوض. طب لو قللنا بالشكل ده، أنت امرأة أنت امرأة. لطيف جدا. طيب في حاجة تانية ممكن نعملها، وهي الفوكس أو البروسيسنج فوكس. هو أنت عايز تفوكس على أي ترددات. والله الترددات بتاعت الأشخاص عموما أو الناس اللي بتغني أو بتتكلم عموما، هي بتبقى في منطقة الميدل فريكوانسي، اللي هي بتبدأ من قبل ال100 هرتز بشوية للناس اللي صوتهم تخين أو رخيم، إلى الناس اللي صوتهم حاد بتوصل معاهم لغاية ال2 كيلو 3 كيلو. فعلى حسب كمان هو بيغني من أنهي طبقة. فالمهم إن التركيز بتاعي بيبقى في الميدل فريكوانسي. هو هنا مختار ان هو يطبق الافكت ده لينير على كل الترددات الموجودة. انا مش محتاج قوي الصوت الموجود في اللو فريكوانسي، ومش محتاج قوي الصوت الموجود في الهاي فريكوانسي. الهاي فريكوانسي اللي احنا بنتكلم من عند 10 كيلو لما فوق، او من 6 كيلو كمان. فانا تركيزي كله هيبقى على الميدل فريكوانسي. فطالما انا تركيزي على الميدل فريكوانسي، خلاص يبقى انا هقول له كده حافظ لي على منطقة الميدل فريكوانسي وشيل لي الباقي. تعالوا نسمع كده. لا أحسبها بالساعات وبالأيام أنت امرأة تسكن جسدي قبل ملايين الأعوام. أنت امرأة أنت امرأة لا. مش عارف انتم ملاحظين ولا لأ، بس طبعا يعني هو باين الفلاتر هنا. لو في حد من اللي بيشوفوني مهندس او حاجه هيبقى عارف ان ده لو باس فلتر، ده هاي باس فلتر، دول باند باس فلتر. ده بيعدي منطقه الميدل فريكوانسي وبيقفل مناطق اللو والهاي، وهنا بيعدي مناطق اللو والهاي زي ما هو ظاهر كده ان هو focus on low and high frequency. هو بيركز على اللو والهاي، لا انا عايزه يركز لي على الميدل فريكوانسي. باقي انك تحدد. انت هنا خلاص حددت ان انت عايز تركز على منطقة الميدل فريكوانسي. باقي انك تحدد الاماونت. هو هيعمل دي ريفيرب باماونت قد ايه، بقيمة قد ايه. هل هيعمله 10% فهو هيبقى قليل، ولا هيعمله 100% فهيبقى كتير ويجي على حساب الصوت. والمرحلة دي ما ينفعش تاخد فيها قيمة ثابتة وتطبقها. المرحلة دي انت لازم تسمع بنفسك وتحدد ان الصوت كده والله كويس، لا الصوت كده تم اختزال جزء منه، فلا انا هرجع خطوة لورا او هرجع مثلا 10% لورا. فبتبقى ليها حساباتها. يعني مثلا لو انت قاعد في نص الأوضة فهتلاقي الريفيرب عالي جدا عن لما تكون قاعد في كورنر من الكورنرات بتاعت الأوضة. لو مثلا في عفش كتير أو فرنيتشر كتير وانت حاطط سجاد وعندك ستاير في الأوضة اللي انت قاعد فيها، فهتلاقي الريفيرب ده أقل كتير جدا من ان انت تبقى قاعد في أوضة فاضية تماما من العفش ومن الكنب والحاجات دي كلها. فلذلك بنقول دايما حاول تخلي نفسك قاعد في مكان في متغطي فيه كل الأسطح الملساء اللي انت بتسجل فيها. يبقى فيه مثلا ستاير مغطية على الازاز، يبقى فيه تحت مثلا لو الارضيه خشب هيبقى تحفه جدا، بس بما ان ده مش متوفر كتير في كل البيوت فسجاد كليم اي حاجه بتغطي الارضيه، خاصه لو كانت سيراميك او بلاط، لان هي المسام بتاعتها بتكون قليله فبتعمل ارتداد عالي جدا للصوت.
ممكن يكون في كنب، حاجات زي كده. المهم ان المكان يكون فيه عفش كتير ومغطي كل الاسطح اللي ممكن ترد الصوت بشكل كبير. طيب انا في الحالة دي أحسبها بالساعات وبالأيام، أنت امرأة تسكن جسدي قبل ملايين. انا تحديدا في الحالة دي اخترت ان الريدكشن بتاعتي تكون 65%، وهقول له ابلاي، بس انا مش عايز اطبق على كل الصوت، انا طبقت على جزء كده عشان نحس بالفرق ما بين الاتنين. قبل ملايين الأعوام أنت امرأة لا أحسب. خدتوا بالكم من الفرق؟ دي نهاية تطبيق الإفكت، يعني علامة المارك دي. قبل ملايين الأعوام أنت امرأة لا أحسبها. في فرق واضح جدا. لحد هنا انتهى الدرس. لو الدرس ده كان مفيد بالنسبة لك، لايك وشير وسبسكرايب وفعل الجرس لو انت جديد علشان يوصلك كل الحلقات اللي هتتسجل ان شاء الله قريب. ولو حسيت ان المحتوى ده مفيد، ممكن تعمل له شير مع حد انت شايف ان هو هيستفيد بيه، وممكن تسيب لنا كومنت تقول لنا فيه حابب نتكلم عن ايه في المرات الجاية او تشجعنا فيه مثلا. شكرا لكم مرة تانية. يوسف الدالي.